السلام عليكم البنات، شخباركم؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ اليوم ان شاء الله بغيت نصايب واحد البلا ديال الحوت في الفران، وقلت نتقاسمو معكم. كيجي لذيذ وغزال. اش كنحتاجو في هاد البلا ديال الحوت؟ كنحتاجو هنايا الحوت، كل واحد يدير على حسب الاشخاص اللي هما. كنحتاجو الربيع يكون مخلط قزبر معنوس. نحتاجو عصير ديال حامضه، شويه الثومه محكوكه. هنا غندير بطاطا وحده، اسمحوا لي. انا غادي ندير بطاطا وحده، شويه كبيبره غنقطعها ظروفه. هنايا غادي ندير جوج فلفلات غادي نعمرهم بالرز، وهذا مزيود حار. نحتاجو مطيشه غادي نقطعوها على شكل هكايا دواره، دابا تشوفوها. غادي نحتاج شويه ديال الزبيب، وهنايا شويه الرز باش غادي نعمرو الفلافل ديالنا، والتوابل بيان سور، وزويته بلديه. بسم الله، نبداو على بركه الله. بقاو معايا البنات. ابخي دابا ناخذوا نصايبوا توابل ونديروا الربيع. هوب كثر الربيع شويه، نديروا الربيع، نديروا التوابل. هنا عندي هنايا الابصار، نديروا شويه الابصار. ندير القرقم، الخرقوم البلدي. سمحوا لي البنات، عند بالي كنسجل ودرت هنا التوابل ولكن ما سجلتهمش. اشنو درت شويه ديال التحميره، بابريكا. درت شويه ديال الفلفل الحار، لان ديجا غادي ندير. درت شويه البزار وغندير السودانيه اذا غير واحد شويه. درت شويه ديال الكركم، الخرقوم البلدي، شويه الابزار، شويه الملح. درت واحد شويه ديال الزيت البلديه، غير واحد شويه لان غندير من الفوق. وغادي ندير واحد شويه ديال الماء غير باش نطلق هاد التوابل. هنا البنات كنزيدو الكمون. هذا الكمون البلدي طحنتو على يدي، بقى ريحتو زوينه. مزيان. ناخذ شويه هاد الرؤوس ديالنا من بعد ما طيبناه، ناخذ شويه ديال هذا الخليط نزيدو على الرز ديالنا، تنخلطو مزيان. نزيد شويه ديال الربيع بان لي قليل. نسيت البنات ما زدتش، نزيد شويه ديال القرفه، مع غادي ندير شويه الزبيب وغندير غير شويه ديال القرفه، راس معلقه صغيره. القرفه كتعطي فيها حتى هي واحد المذاق زوين في الحوت. واخا هكذاك البنات ما كثروش التوابل، كنديروا شوي باش ما يغلبوش لينا على المذاق ديال الحوت. كنخليو داك كتبقى ديك البنه ديال الحوت، ولكن في نفس الوقت خصنا نديرو. اذا ناخذوا الحوت
كنحاول هاد الحوت كله نلبسو بهاد الشرموله هادي، نخلطوه مزيان باش ندخلو الشرموله مزيان، ومن بعد نخليوه واحد شويه حتى كيتشرب لينا ديك الشرموله مزيان، عاد نحطوه في البلا اللي غندخلوه للفران ان شاء الله. وفي هاد الاثناء البنات راني خديت البطاطا ديالي وقطعتها دي غونديل ودرتها كطيب، ودرت ليها شويه ديال الملحه وطيبتها نص طيبه. دابا كناخذ ديك البطاطا اللي سلقت شويه الملحه كنفرشها، كنسبقها هي الاولى، كنستفها في المول ديالي وكنحط فوق منها داك الحوت اللي شرملته. كناخذ مطيشه نقطع عليها داك الراس، نحيدو ليها وكنقطعها حتى هي دي غونديل، يكونوا شويه مغلظ مرقق، يكونوا في هذا السمك هذا. يكون في هذا السمك هذا، وكنخليها هاد البنات انا كنفضل نخليها بالسريعه ديالها. كاين اللي كيزولها الزريعه، انا كنفضل نخليها هكذاك ونحطها فوق البلا ديال الحوت. ابري كناخذ الفلفله اللي مغسوله بيان سور مزيان ونشفتها، وكنزولها هذا الراس، كنخويها من الداخل من ديك الزريعه ديالتها. كناخذ الرز كنت فورتو كيف قلت لكم، فورتو في الماء وخديت ديك لاصوص شويه د لاصوص وخلطتها معاه، عاود شحرته شويه وكنعمر به هذوك الفلافل ديالنا على هذا الشكل هذا. كنحاول نعمرهم مزيان بحال هكذا، كنسدها بداك الشابو ديالها وكنحطها في البلا اللي غندخل الفران. نحاول نديرها باليسار كذا في الجنب بحال هكذا. ناخذ الفلفله الثانيه، انا كنفضل في هذا البلا هذا كنفضل فيه هذه الفلفله الخضراء. كاين اللي كيدير الفلفل الالوان، انا لا كتعجبني هذه الفلفله الخضراء، كتعطيها واحد عندها واحد النكهه خاصه كتجي بنينه. كنبرك بالمعلقه باش تهبط لي الروز حتى تحت ديال الفلفل باش نعمرها كامله، كنعمر وكندفع باش تنزل لي الروز لتحت. كناخذ داك الراس ديالها داك لو شابو ديالها ونسدها نبرك شويه باش تسد لي مزيان على هذا الشكل هذا. نحطها من الجهه الاخرى ديال البلا ديالنا اللي غندخلو الفران. ابخي هذا داك المزيود كنديرو من الفوق حتى هو. من بعد كناخذوا الحامض، كناخذ نص حامضه النص الاخراني عصرته قبيله مع ديك لاصوص، وكنقطعو حتى هو دي غونديل يكونوا شويه رقاق. اللي بغى البنات يدير هاد الحوت بلوطو، اللي بغى يدير هاد الحامض، اللي بغى يدير حامض مرقد، ولكن جينيرالمون في الحوت كيجي هاد الحامض هكا كيجي حسن. كنديرو دي غونديل
كنحطوهم حتى هما من فوق البلا. كناخدو ديك الشرموله اللي شاط لينا فاش درنا الحوت، كنحاولوا نكبوها من الفوق هكا باش كتشرب علينا ديك الخضيره ديالنا. كنديروها من فوق البطاطا وفوق المطيشه باش كنكهوهم حتى هما بديك العطريه وزويته بلديه. كندير حتى من فوق الفلفله هكذا على هذا الشكل هذا. ابري كناخذ داك الزبيب ديالنا اللي بيان سور غسلناه مزيان وقطرناه، كنديرو هكا من فوق ديال الحوت، كنوزعوه، كنحاولوا نوزعوه بشكل متساوي. اي فوالا، ها هو الطاوه ديال الحوت ديالنا موجوده. دابا ندخلوها ان شاء الله للفران، ونديرو الفران يكون على درجه الحراره 180 حتى 190 درجه. كنشعلو في الاول من الفوق حتى من التحت بلوطو، كنخليوه هو دغيا كيطيب البنات، كنخليوه يطيب على نار مهيله شويه 180 190 درجه وحتى كيطيب لينا، وهو راه كيطيب من التحت ومن الفوق. انا كنشعلو غير من التحت وما كنغطيهش، كنخليه غير هكذا في الفران ديال الضوء وراه كيطيب وكيجي غزال وبنين وبالصحه والراحه.